معاينة بجهاز الرادار من الدرجة الثالثة تستوجب السحب الفوري رخص السياقة. والرادار ما شفتوش، خلاص ما شفتوش، بلاصة محطوط. هو نظام رادارات جديد بتكنولوجيا عالية الدقة يسمح برصد المناورات الخطيرة وتجاوز السرعة للمركبات خفيفة الوزن والثقيل منها، حيث تعمل دوريات الدرك الوطني باستخدام الأشعة ما تحت الحمراء، مما يساعد الكاميرا على التقاط الصورة بجودة عالية وفي كل الأحوال المناخية. سيارة نوع كليو 4 رمادية اللون، سيارة نوع كليو 4 رمادية اللون. تم إدخال هذه الوسيلة الجد متطورة ومتمثلة في جهاز الرادار نوع جاتسون ميليا. يعمل هذا الجهاز من الثبات وكذلك من الحركة. إضافة إلى ذلك يتكون الجهاز من كاميرات تساعد بالتقاط صور السيارات التي تتجاوز السرعة المحددة. هذه الوسائل الحديثة معتمدة من قبل مخابر دولية لنجاعتها وفعاليتها في التدخل، حيث سيتم تعميمها للتخليص من إرهاب الطرقات والذي يحصد آلاف القتلى والجرحى سنويا. أعطت نتائج إيجابية، وإن كان فيها انخفاض في حوادث المرور بنسبة 31.13% خلال الأشهر العشرة الأخيرة هذه بمقارنة مع 2014. من ناحية تاع الضبط حاجة مليحة من ناحية هذه، ولكن من ناحية لازم يكون عملية تحسيسية أكثر. خرجات يومية وحملات تحسيسية تهدف في مجملها إلى تكريس ثقافة مرورية وتدعيم إجراءات الوقاية من الحوادث، خصوصا بعد تطبيق رخصة القيادة بالنقاط.